عليكم حبيباتي، صحة فطوركم. شوفوا البنات، راني كيما نقول لك راني مفرغة لكم كامل في ال dépôt. هذا الموديل البنات يدير 200 mille، بقات فيه 7 و 8، بقاو فيه زوج حبات 7 وثلاث حبات 8. هاي ليك الصورة الحقيقية تاعو كيفاش داير. التوصيل البنات متوفر كامل للولايات، كامل للولايات. تانيك هذا ال aubergine بقات فيه 37 برك البنات، به بال sac تاعو يدير 200. بزاف شباب هذا ال aubergine يدير 200 الف برك هو وال rose. البنات عندكم هاد البيجاما نبيع فيهم زوج بيجامات، فهموني مليح. بيجاما هادي واللي راهي جاية موراها في la vidéo فيهم ال S وال M فقط، هذه والاخرى فيهم ال S وال M فقط. هذا واش بقى لي، ال S وال M. زوج بيجامات البنات راهم 250 الف، مش للوحده. زوج بيجامات ب250 الف زوج، يعني ماشي وحده، زوج. تدي زوج بيجامات ب250، يعني تتقام لك الحبة 125 الف، فيها ال S وال M. البنات هذا اللي داوه كامل شكروا لي فيه، بقاو زوج حبات برك، حبه من هذا الموديل وحبه من الموديل الثاني، دوك نوريهم لكم. دير 150 الف، فيه sac و basket و petite pochette. البنات هذا الموديل تانيك بقى فيه 37 برك. شوفوا ال sac تاعو بزاف شباب وجاي بزاف classe، يدير 200 mille برك، 200 الف برك. البنات هادي la robe بال peignoir تاعها دير 80 الف برك البنات، دير 80 الف برك. البنات هادو deux nuisettes فيها ال bleu وال rouge، 4 XL تلبس حتى ال 4 XL، دير زوج الوحدة 75,000، يعني زوج 150,000. هذا هو الموديل اللي قلت لكم يدير 150,000، يعني بقات حبه من هذا وحبه من الاخر، فيهم 40 41 فقط، يلبسوا 40 41 فقط. وهذا الموديل اللي بقى فيه 37 يدير 250 mille، بزاف شباب. البنات للطلب توصيل كل الولايات، بحثوا لي في الفايبر ولا في الواتساب ولا عيطوا لي. هاد les modèles كامل قلت لكم واش فيهم كامل، يعني ندير التوصيل كامل للولايات. بحثوا لي sur فايبر ولا sur واتساب ولا عيطوا لي، توصيل كل الولايات.